الفريزة وسحر الفريزة وإمكانيات الفريزة. تعالوا نبدأ مع بعضينا. ده الراوتر اللي هنستعمله في الفيديو، بوش GKF 600، الراوتر العزيز السحلاب الدحلاب اللي كنا شرحناه في فيديو قبل كده. قطعة كونتر طبقات 18 مللي 42 سنتي في 36 سنتي. هنعمل أول حاجة فتحة في النص عشان يعدي منها الراوتر، فنرسم حدود الفتحة دي تكون مرفوعة عن النص بشوية وتكون أكبر من قاعدة الراوتر بتاعك. أنا مش هقول المقاسات، حسب بقى مقاس قاعدة الراوتر بتاعك. نفتح بقى بالشنيور فتحة عشان يعدي منها سلاح الأرض. الفتحة دي مش مشكلة إننا نراعي فيها الدقة المتناهية في القص على قد ما تقدر، الدقة جاية، اصبر على رزقك. المهم الفتحة تكون مناسبة للراوتر. دول كده باقي أجزاء طاولة الفريزة، قطعة من تحت ودول الجنبين وقطعة كدعامة هنركبها في النص. هنبتدي بقى نعلم نص سماكة الخشب عشان نعرف هنضرب فين البراغي أو مسامير البورمة. نخرم للمسامير، نبدل البنطة ببنطة تخويش ونخوش لراس المسمار. وهنا بقى نذكر الخلاف اللغوي بين كلمة تخويش وكلمة تخييش. هل هي نخوش للمسمار ولا نخيش للمسمار؟ خوش يخوش تخويشا. هستنى ردكم في الموضوع ده. بعد التخويش يجي الغرة، وبعد الغرة نبدأ التقفيل. الصندوق اللي تحت ده مقاساته ليها فكرة أو نظرية إن ارتفاع الصندوق يكون أكبر طبعا من طول الراوتر، بما يسمح إن أنا أقدر أسحب الراوتر وأدخله تاني. مش طالبة إن أنا أدخله ومعرفش أطلعه. وعشان ما تعبكمش معايا أنا هسيب في وصف الفيديو مقاسات الفريزة دي، لكنها مطابقة فقط لمقاس الراوتر بتاعي. هسيب لكم كل المقاسات ما تقلقوش. يبقى بص بصة. نوسطن بقى القاعدة اللي فتحناها بالأركت، نحازيها كويس ونبدأ برضو نثبتها، تخريم ثم تخويش ثم غرة ثم ربط مسامير. استمتعوا بالأصوات والفيديو ده ثواني، وخلينا في الثواني دي أفكركم إن طالما وصلتم للجزء ده من الفيديو يبقى احنا نستاهل تشتركوا معانا في القناة لو كنتوا مش مشتركين. والكل بقى اللي هيعجبه الفيديو سواء هيعمل الفكرة أو مش هيعملها، ما تنساش تدعمنا باللايك والشير عشان دايما نتقابل على خير. كده ركبنا سطح الفريزة، قطعتين بقى كونتر 12 مللي، واحدة هنا كده وواحدة هنا. السدابة دي بعرض 4 سنتي، وهنسيب ما بينهم مسافة سنتي ونص أو 12 مللي، أو تقدر تعملهم قطعة واحدة لو مش هتعوز تعمل السلايدر المهم. وهنفتح بقى هنا فتحة تكون أكبر من الفتحة دي بسنتي ونص في جميع الاتجاهات، داير ما يدور يعني. بس الفتحة دي لازم نعملها بدقة متناهية والخطوط تكون ماشية مظبوط. عشان كده هنستعمل الاركت بس مع دليل مستقيم للقص. الدليل ده انا جبته من موقع بنجود، تقدر تستعمل اي دليل يناسبك، وكل الروابط واسماء المعدات اللي بنستعملها في الفيديوهات هتلاقوها في صندوق الوصف زي ما احنا متعودين معاكم. تمام كده قصينا الفتحة دقيقة اهي، واكبر من الفتحة دي بسنتي ونص. عشان الفتحتين يعملوا شفة كده اقدر اركب عليها الحامل اللي هيتعلق فيه الراوتر، قطعة خشب بنفس ذات نفس مقاس الفتحة اللي فوق، بتدخل رشق. مهم انها تكون بالملي ما بتتحركش. وهنبدأ بقى نلزق كل الليلة دي بالغرة، ملوش لازمة المسامير.
وهنسيبها تنشف شوية. تمام كده، لزقت ونشفت وبقت زي الحديدة. فاضل بقى القطعة الصغيرة اللي هنركبها ورا كدعم أول القعدة أو الصندوق اللي تحت. هنثبتها باستعمال البوكيت هول جيك أو الغيرة، كفاية عليها. نيجي بقى للدليل. قطعتين كونتر 18 مللي برضو يكونوا أكبر شوية من القعدة بتاعة الراوتر، وهنركبهم في بعض بالشكل ده كده، بحيث إنهم بعد كده يتحركوا معايا رايح جاي بسهولة. وعشان اديهم دعم هركب فيهم مثلثات بالشكل ده كده تضمن لي القائمية والمتانة. وكمان هستعمل المقابض اللي كنا عملناها قبل كده، لو مش فاكرين هسيب لكم الروابط في صندوق الوصف، وهنركبهم هنا كده عشان يتحكموا لي في حركة الدليل. في الدليل ده كده هنعمل ثقب، وفي قاعدة الراوتر هنعمل مجرى يتحرك فيه المسمار بالشكل ده كده. وبالاركت بقى هنعمل فتحة في نص الدليل، القطعتين يعني بتوع الدليل، عشان لما يركب في بعضه تبقى الفتحة بالشكل ده كده ومقابلة لبنطة الراوتر. نبدأ بقى تثبيت الدليل في بعضه، غيره ومسامير بورما، وأهم حاجة يكون قائم من هنا للسنة الجاية. مهم جدا الموضوع ده. تمام كده، خلصنا الدليل وركبنا المثلثات كمان، وبقيت ضامن انه قائم ومتين. وكمان عملت شبه بوكس كده بفتحة هيركب هنا عشان اقدر استعمل فيه شفط النشارة بالمكنسة. ممكن نركبه بالسوبر جلو او الامير، مش مشكلة ده. نجيب بقى المسمار اللي هنشتغل بيه. هنعمل في الدليل ثقب يمين وشمال، وفي قاعدة الفريزة مجرى بنطة بقى مقاس المسمار او اكبر سنة منه مش مشكلة. وهنعمل المجرى في قاعدة الراوتر على مرتين 3 وعلى مهلنا، لان دول حوالي 3 سنتي سماكة. سددت ودانك وحامي الوجه او نضارة الحماية على الاقل، ويا ريت لو كمامة مع النضارة. المهم ما تنساش وسائل الحماية ارجوك. وزي ما قلنا هنعمل الفتحة دي على كذا مرة. تمام كده جدا، المسمار بيدخل في الثقب والمجرى، وبقدر احرك الدليل بمنتهى السلاسة. الله ينور يا عمدة. نركب بقى المقبض عشان اقدر اثبت الدليل مكان ما احب. سنة بقى صنفرة عشان مفروض السطح ده يبقى ناعم فلة. وكمان صنفرة وتنعيم للمجرى بتاع السلايدر. وهنديها وش ورنيش اي نوع عندك عشان برضو ينعم السطح ويجمل الشكل. ده زيت اسمه تيك اويل، بجيبه من محلات البويات. كده خلصنا الجسم الخشبي للفريزة مع الدليل، ودول المسامير او المقابض. فاضل بقى نجيب الراوتر بتاعي، نشيل الغطاء البلاستيك اللي تحت عشان ما يزودش السماكة بتاعت القعدة، ونجيب قطعة الخشب اللي هتركب في الراوتر. وعملت فيها 4 ثقوب متخوشة مع فتحة لخروج بنطة الراوتر. نركب بقى القعدة مكانها في الراوتر، نعدي السلك من الفتحة، ونركب الراوتر في الفريزة. واخر حاجة الدليل او الفنس مع مساميره، وبقى عندي احلى فريزة، ميني فريزة بسدابة بقى رفيعة نفس مقاس المجرى اللي عندي. وكمان عملت دليل متحرك عرضي زي بتاع منشار الطاولة، وهلزقهم في بعض بالسوبر جلو. كده هقدر استعمل الدليل ده في اني اتحرك بالعرض وبثبات على ريشة الراوتر لو عايز اعمل تعشيق مثلا. تعالوا بقى نجرب نعمل نقر ولسان ببنطة ديل اليمامة. ان شاء الله هنبقى نعمل حلقات تانية لشرح التعشيق بالراوتر. المهم اننا يبقى عندنا فريزة ودينا عملناها خلاص. اللعب. الورشة بدأت تدخل في مجال الاحتراف. صدق من سمى الراوتر بالساحر. مين سماه؟ العبد لله. خلونا نجرب بنطة تانية بالشكل ده كده. وطبعا بما انها عندي اصلا هستعمل ريشة السلامة اللي كنا شرحناها قبل كده. ده شكل الخشب لما دخل على البنطة، تفريغ او مجرى في النص. ينفع كمان بنفس البنطة اعمل له لسان يدخل فيه اهو كده.
الراوتر ده يتعمل له قناة لوحده. اخر بقى نقطة، ان الراوتر ده من احلى مميزاته اني بستعمل معاه مفتاح واحد في فك وربط البنط، فانا هعلق المفتاح ده في جنب الفريزة عشان ما ادورش عليه ويبقى تحت ايدي باستمرار. المهم احنا متعودين ما نطلبش منكم الاشتراك في القناة الا لو الفيديو عجبكم، وكالعادة مش هوصيكم على اللايك والشير، وان شاء الله نتقابل على خير. سلام عليكم.